السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بصحه جيده وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم كاملين، مرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بالقناه. حتى نتوما اخوان واخوات اللي كنتوا اول مره غتشاهدونا، ضغطوا الان على زر الاشتراك وفعلوا زر الجرس باش توصلوا بجديد الاعلانات. طلبا للعديد من المتتبعين الاوفياء للقناه، الناس اللي كيزاولوا او كيمارسوا المهنه ديال التدريس، معلمين ومعلمات جميع التخصصات وجميع المواد. اذا جبت لكم اخوان استماره اللي غادي تعمروها الان من موقع ديال recruter.ma. غادي تعمروا هذه الاستماره اخوان وتحطوا الطلب ديالكم وصيفطوها المدرسه عندها بزاف ديال الفروع مختلف في المدن المغربيه. المدن الاخوان والاخوات اللي هما الدار البيضاء، جديده، القنيطره، مكناس، وجده، الناظور، تطوان، وفاس، بني ملال، طنجه، ومدينه العيون. اذا هاد المدن الاخوان كاينين فيها الفروع ديال هاد المدرسه اللي غيمكن لكم انكم تبوستيليو الطلب ديالكم ليها وتوكلوا على الله. نتمنى لكم التوفيق. الاعلان تحط البارح، يعني تحط نهار 16 شهر 7 2021. اذا خوتي وبدون اطاله غادي نمشيو مباشره الان للاستماره ونشوفوا الطلب وكيفاش اننا نعمر الطلب بشكل صحيح. اذا على بركه الله. اذا هذا موقع الاخوان اللي غادي يمكن لكم انكم تبوستيليو. كما كتشوفوا، كما كيظهر لكم الاعلان انسينيونت ماتيرنيل بريمير كوليج ليسي. دونك هذه ماتيرنيل بريمير كوليج ليسي. الاعلان تحط نهار 16 كما قلت لكم اخوان واخوات، نهار 16 شهر 7 2021. دونك تحط البارح. بالنسبه للطريقه ديال كيفاش انكم تبوستيليو، ما عليكم الا تضغطوا على بوستيلي. بالنسبه للمستوى الدراسي اللي مازال ما ذكرتوش، المستوى الدراسي ابتداء من بكالوريا، ابتداء من مستوى بكالوريا، لكن خاص تكون عندك لغه جيده في اللغه، في العربيه، الفرنسيه، الانجليزيه. ماشي يعني ضروري يكون عندك ثلاثه لغات، يا اما تكون عندك الفرنسيه تكوني مدرسه ديال الفرنسيه تكون عندك لغه جيده، يا اما تكوني مدرسه ديال اللغه العربيه وتكون عندك اللغه العربيه مزيانه، يا اما الانجليزيه تكون عندك مزيانه. مادة الرياضيات أيضا تكون عندك تجربة جيدة وخبرة في المجال ديال تدريس المادة ديال الرياضيات. أيضا أساتذة ديال الموسيقى حتى مطلوبين، أساتذة ذكور وإناث تكون عندكم خبرة في المجال ديال تدريس الموسيقى، وأساتذة وذكور وإناث ديال الرياضه ايضا حتى هما مطلوبين. اذا الا عندكم هاد التخصصات او لا يلا غتبداو او لا بغيتو دوزو ستاج خواتاتي في هاد المدارس، يمكن لكم تدفعوا الطلب ديالكم. ما عليكم الا تعمروا الاستماره كيفاش غنوريكم الان وتوكلوا على الله. نتمنى لكم التوفيق والله يسر امركم كاملين. اذا فالطريقه ديال الاستماره اللي هي كتالي، كنحطوا لادريس ايميل في المكان ديالو وكنحطوا رقم الهاتف، وكان هنا كنختاروا سيفيليتي، واش سيد ولا سيده ولا انسه. هنا كنحطوا الاسم الشخصي، وهنا كنحطوا الكنيه، وهنا واحد لا ليتر اللي كتكون قصيره نخلي لكم في صندوق الوصف كما العاده. دونك غادي نعمروا الان الاستماره. اذا كما كتشوفوا الان اخوان والاخوات، دونك حطينا المعلومات بما فيهم لادريس ايميل، رقم الهاتف. كنختاروا من هذا الفلاش اللي كيظهر على اليمين الجنس، واش ذكر ولا انثى ولا سيد ولا سيده ولا انسه، وكنحطوا الاسم الشخصي وكنحطوا الاسم العائلي. وهنا اخوان واخوات كنحطوا لا ليتر ديالنا، اللي واحد لا ليتر اللي كتكون كان باش كنبريزونطيو راسنا للمشغل اولا الاراش ديال المدرسه. اذا الرساله هي اللي غنوريها لكم الان ان شاء الله، ونخليها لكم ايضا في صندوق الوصف. اذا كما كيظهر لكم الان اخوان اخوات، هذه هي لا ليتر اللي غنخدموا بها. سبق وخليتها لكم في فيديوهات سابقه، ونخليها لكم ايضا في صندوق الوصف ديال هذا الفيديو. يمكن لكم انكم تخدموا بها جميع طلبات العمل، يعني جميع الاستمارات يمكن لكم تخدموا بهذا طلب العمل. دونك هنا كنلقاو بونجور مدام مسيو veuillez trouver ci joint ma candidature pour le poste. غادي نحيدوا هذا بروبوزي. الا بغيتو تخليوها ماشي مشكل، بغيتو تحيدوها دونك تبدلوا تغيروا
غنوريكم مثال. دونك بروبوزي جو سوي ديسپونيبل بور ان ايفونتيوال انتروتيان. انا مستعد انني باش ندوز واحد لونتروتيان او الامتحان اللي كيديروه المشغلين جميع الشركات والمدارس اون بريزونسيال يعني حضوري، ولا او فيا مون نيميرو دي تليفون، اولا عبر الهاتف اللي غادي تكتبوه في هذا المكان فين كاينين الانقطاط. دون لاتونت دو فو لير، في انتظار الرد ديالكم، جو في بري داغري مي سانسير سالوتاسيون، سلامي الحار ليكم، و تري كورديالمون، وهنا كتكتبوا نون برينون لا سيناتور. دونك حنا درنا كوبي لهاد لا ليتر وغنمشيو نحطوها في الاستمارة. اذا ها هي لا ليتر الاخوان، دونك حطيناها هنا في المكان ديالها. بالنسبه لهاد بونجور مدام مسيو غادي نحيدو، غادي نديروها يعني تكون بريزونطابل. مسيو غادي نديرو مدام مسيو مدام مسيو، دونك على هاد الشكل هذا. دونك مزيانه. veuillez trouver ci-joint ma candidature. غادي نطلع شويه هاد ماشي مشكل. دونك نخلي واحد السطير فارغ هنا وغادي نكتبو السطر الثاني. veuillez trouver ma candidature pour le poste proposé. دونك هنا proposé كما قلت لكم pour le poste enseignante، نقدروا نديرو enseignante يعني مدرسة. enseignant ولا enseignante، مدرسة أولا مدرس. Je suis disponible pour un éventuel entretien en présentiel ou via mon téléphone. رقم الهاتف اللي غنكتبوه كما قلت لكم في هذا المكان فين كاينين هاد النقيطات. الو غادي نديرو 06 وغنكتبو رقم الهاتف. دونك 06 وغادي ندير فقط نجيمات. دونك نتوما تكتبوا رقم الهاتف ديالكم. Dans l'attente de vous lire, je vous prie d'agréer mes sincères salutations. Donc انا غندير واحد l'apostrophe باش يكون داكشي على ما يرام. mes sincères salutations très cordialement. غادي غنهبطوها لتحت، وهنا نو برينون غنكتبوها لتحت لا سيناتور، الاسم والكنية اولا الكنية والاسم. نديرو مهدي مفتاح على هاد الشكل. دونك هادي لا سيناتور السمية. اذا دابا الطلب ديالنا هو مزيان، لا ليتر دو بريزونطاسيون ولا الميساج مزيان. دونك كنوصلوا للمكان ديال السي في ولا السيرة الذاتية. فقط كنضغطوا على شوازيغ ان فيشي وكيطلعوا لينا لي فيشي ديال الهاتف التليفون. كنختاروا من هذا الخيار هذا. دونك كنمشيو لي فيشي ديال التليفون الاخوان، وكنحددوا السي في دائما يكون فورما وورد اولا بي دي اف باش انه يمشي لينا اولا يتقبل في الاستماره. دونك من بعد ما كنحطوا السي في او لا ليتر دوماتي او لا ليتر يعني الميساج الصغير، اسم والكنيه ورقم الهاتف والادريس ايميل، كنتاكدوا من المعلومات كلشي خصو يكون صحيح ما يكونش شي خطا. دونك ملي كنساليو الاخوان كنكليكيو على جو بوستيل. فالاستماره اخوان شغاله خدامه بشكل مزيان ما كاينش مشكل. فانا ما عنديش شي موديل اللي يقدر نحطو الان لان التليفون عندي درت ليه فورماطاج. فدونك نتوما غادي تحطوا الاخوان الموديل ديالكم ديال السي في المكان ديالو، والاستماره ولا الطلب ديالكم غادي يمشي بدون مشكل. دونك كما شفتوا الان هاك حطيت المعلومات والطلب غادي يمشي بدون اي مشكل. كنأكد لكم بان الاستماره خدامه وانا ديجا جربتها من قبل. اذا نتمنى لكم التوفيق الاخوان. دونك كما قلت لكم ملي تساليو تعمر الطلب غادي تكليكيو على جو بوستيل وغيطلع لكم واحد لو ميساج ديال كونفيرماسيون في الاعلى بان راه الطلب ديالكم مشى. دونك كونفيرماسيون غيبان لكم هنا، وفي نفس الوقت غيبان لكم واحد الايميل اللي غتوصلوا به في البريد الالكتروني بان الطلب ديالكم توصلوا به المدرسه اللي صيفطوا لها، وهما غادي يشوفوا المدينه ديالكم. بطبيعه الحال غتكونوا نتوما دايرين المدينه ديالكم فين كتسكنوا في السي في. وان شاء الله نتمنى لكم التوفيق. كان اي سؤال ولا استفسار خليو لي في صندوق التعليقات ان شاء الله نجاوبكم، وغنخلي لكم الرابط ديال الاستماره في صندوق الوصف.
توكلوا على الله، الله يسهل عليكم وعواشركم بروكا، ونتلاقاو في اعلانات جداد وفيديوهات جداد. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.